رفرفت ارفع معك انا ارفع رفرفت ارفع. شوت. شيكاميكا. خلاص سمعونا. لك يمكن تكرارك يا سعيد على هاللعب. هون واقفة، نزل ايدك. هون واقفة، هون انا بوقف. شو عملنا له؟ خلص صفوري. يلا ارجع ارجع قبل كوعك يا حيوان. قوام يلا. هي تعالي. وين خطة الفيل اللي عم ينوي؟ يلا يلا واحد. وين عم ليلى؟ هو معنا ولك كمل بدك تعالي. لك يا شباب شو بدكم واقفين ومتخوصرين بعده هيك خلوني صدق. عليم الله الحكم متحيز. هذا مو بس متحيز، هذا اللي بده يشوط هلا شايفه هذا الضفدع كامل، قسما بالله هذا بشوط بوز بيبعجك بعج. اخي شلها لك معلش بركي هذا حبطون. لك اسمع مني يا سعيد، خليني صدها بدالك انا. لا انا بدي صدها. علي الطلاق ما حدا بصدق غير ابو ليلى، شو بدنا نطلعوا ابو ليلى اسمع مني، هلا اذا سلخك اياها بوز على بوزك بفوت بوزك لجوا. بتعرف اذا سلخني بوز حرام كون ابو ليلى انا، خلص انا مصدق حربنا بالطلاق. ماشي. روحوا. يلا ابو ليلى معك هون، روح ابو ليلى روح. يلا يلا.